هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. اليوم هو 19 في رمضان، باقي خدام على ال challenge ديال 1 كيلومتر. المهم حس براسي بحال راه هرب عليا ال challenge، بدا تيصعب. مش دابا حنا في شهر 4 وانا يلا مازال ما كملتش 200 متر، يلا اليوم غادي نكملها. داكشي علاش غادي نركز على ال throw up، هو اللي غادي يفك المشكل، هو اللي غادي يخليني نريكيبيري عاوتاني. من بعد ملي نحس براسي مرتاح، عاد ديك الساعات غادي نبدا نخدم شي لعيبات، نعطيهم الوقت وكذا. نخليكم مع كاع الحيوط اللي كاينين في الخريطة بالاضافة للحيط ديال اليوم. واخيرا كملنا 200 متر ودخلنا في الطابلو الثالث ب10 متر. السلام عليكم، تهلاو.